حجينا شغله ندمان عليها، شنو هي؟ والله انه اضاعه الوقت، يعني بدون ان يستفيد الانسان في عمل ينفع به نفسه او الناس. نعم. اضاعه الوقت هاي اكبر شغله ندمان عليها. اي، راحت سنين وشهور وايام، حرامات، نعم. حرامات. الله يجبر بخاطرك ويوفقك حجينا. ندمان عليها؟ ما عندي شيء بحياتي ندمان عليه، انا عدل بحياتي عدل. ندمان عليها انه تركت وطني في وقت مبكر، تركت العراق نظرا لظروف. سافرت؟ نعم، سافرت وما زلت مقيم بالخارج. وهذا الحنين فد مهنة شاقة، لذلك أعود بين فترة وفترة إلى بغداد، وبالأخص إلى شارع المتنبي. واني اكثر شيء يعني طيبتي هي نقطة الضعف مالتي، يعني مثل ما يقولون عاطفي اكثر.